هلا والله جيش بيجر، هلا والله جيش دكاتره. رجعنا لكم من جديد في مقلب اسطوري بطل. طبعا توني صاحي من النوم ووجهي مفقع نوم، لكن الفكره عاجله، فكره توها جتني ولازم انفذها. طبعا الفكره جتني من نفس الشخص اللي راح مقلبه. من الشخص هذا؟ كريم اخوي المصري اللي سويت فيه مقالب قبل. كلمني قبل شوي قال لي بيجر بالله انجز المغسل اللي عند بيتكم شيك فاتحه ولا مقفله. قلت ليش؟ قال يا اخي عندي اجتماع وعندي ثوب وشماغ بكويهم بسرعه، ابى اغسلهم واكويهم، ولكن المغسله اللي عند بيتنا مقفله. طبعا هو ساكن في نفس الحاره عندنا. قلت طيب اوكي. يوم طلعت ابغى اشيك على المغسله جتني فكره، قلت ليش ما اسوي فيه مقلب في نفس ملابسه؟ وش بقول له؟ بقول له المغسله عندي مقفله، فجيب ملابسك عندي اغسلهم لك واكويهم وروح اجتماعك، وراح اسوي فيه مقلب في ملابسه. وش راح اسوي؟ راح اجيب ثوب وشماغ ثانيين من عندي، وعلى اني بغسل ملابسه بقطع الثوب والشماغ حقتي واحطها في الغساله، على ان ايش؟ ثوبه وشماغه تقطعت من الغساله، وهو طبعا عنده اجتماع ضروري، فراح نشوف كيف راح تكون ردة فعله. الان بتصل على كريم وبشوف نحاول نقنعه. الو. ايوه كريم. ايوه يا عم الحاج، لقيت المغسله. عملت ايه؟ شفت المغسله ولا لسه؟ ايه توني رجعت من برا، طلعت لقيتها مقفله، فاتصلت على الرقم ما رد العامل. طب طب نعمل ايه دلوقتي؟ طب ما فيش مغسله تانية جنبنا؟ والله ما ادري، لكن انت متى اجتماعك؟ يعني اجتماعي يقول يعني يقول بعد الظهر كده. بعد الساعه الظهر. 1. طيب يعني باقي تقريبا يا حبيبي ممكن ساعة ونص او ساعتين. طيب ايش رايك تجيب ملابسك عندي؟ عرفت؟ اغسلهم هنا وكويهم لا وخذهم. لا لا ما لا عندك ايه يا عم؟ لا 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 بص هي انا وش هي الملابس؟ توب وشماغ. بس ثوب شماغ؟ عشان بس المرزام والنشا والحاجات دي. طيب عادي، انا عندي نشا وعندي كل شيء، فحتى ما راح ياخذ وقت. انا عندي غساله الاوتوماتيك هذه، عرفت؟ هي بتغسل وتنشف، يعني يمكن تغسل وتنشف في نص ساعه وخلاص تطلعها ناشفه واكويها لك. عندي نشا وعندي كل شيء، ظبطها لك عشان الوقت، لان خوفك الحين تروح تدور مغاسل تدور شيء تكون راح عليك الوقت ولا استفدت شيء. ثاني شيء انت ما تجهز ملابسك من الليله اللي قبل. ما هعمل ايه؟ لسه مكلميني من شويه، يعني انا اساسا صاحي من النوم على المكالمه بتاعتهم يا دوب، اللي هو قالوا لي تعالى دلوقتي محتاجينك. طيب عشان خلاص. لسه الحظر مفكوك اساسا ومش عارف بقى اعمل ايه. طيب تجيني. خلاص هاجي. انت كم هاجي لك ماشي يبيلك؟ بقى وخلاص. كم يبيلك؟ يا عم ما فيش، همشي هاجي على رجلي. بتجي مشي؟ يعني ربع ساعه نص ساعه كده. بتجي مشي يعني؟ هاجي ماشي. خلاص تمام، يلا انتظرك. ماشي يلا سلام. يلا سلام. حلو الزبدة. هو جاي الحين يقول جاي مشي، يعني يبغى له تقريبا 10 دقائق، يعني هو ساكن في آخر الحارة. عموما بقوم ارتب الكاميرات بسرعة لا يدق علي الجرس الحين. هو تورط، برتب الكاميرات وبحاول اجهز الملابس ويلا على المقلب. يا قلبي. طيب جاي. ظاهر الباب مفتوح يا اخي، مفتوح الباب. الله حيه. شو اخبارك؟ كيف امورك؟ طيب عامل ايه؟ زي الفل. انت مهاجر انت وذا الشنطه ولا ايش وضعك؟ والشنطتين بعد جايب؟ دي شنطة الباور بانك والشواحن. يلا حيه. عامل ايه اخبارك؟ كل سنة وانت طيب. انت جايب تغسل ملابس البيت كلها عندي؟ يا عم هو الجلابيه والغطرة بس والشماغ ده. شو اسمها؟ بيسموه ايه؟ التوب جلابيه. جلابيه. يلا حيه. الله يخليك. شو الاخبار؟ كيف امورك؟ طيبين؟ هذا شو؟ متى اجتماعك بالضبط عشان ما تورطني؟ بص هم قالوا لي قدامك لغاية الساعة 1:30. طيب دلوقتي 11، يعني فاضل معانا ساعتين. 12. فاضل معانا ساعة؟ طيب هات ساعة ونص. هات بسرعة اجل. ثوب وشماغ بس صح؟ هم دول بس. عندك البتاع اللي بيحطوه عشان البتاع النشا ايه؟ ايوه. طيب هذا الشماغ وهذا الثوب. الاجتماعات بتاعتهم اللي على غفلة دي. كيف؟ بقول الاجتماعات بتاعتهم اللي على غفلة دي. البس بدلة رسمية. طيب لازم ثوب وشماغ. يلا شوف ملابسي لسه ما غسلتهم، بطلعهم من الغسالة عشانك. يعني مش عارف اقول لك ايه بصراحة. يا ولد ما كنا حر. هذه ملابسك. طب فين الريموت بتاعي؟ شوف الريموت ورا التلفزيون.
ها كل ده فين الريموت الباقي؟ شوفها هنا ورا ايوه ده؟ ايوه خلاص شغل المكيف. خلاص خليني احط بس احط لك الصابونة. بحط لك اسرع شيء ها. يا ريت. قلت لي نص ساعة صح؟ بياخذ ربع ساعة اسرع شيء 14 دقيقة. فاصلا حتى بغسلهم مع بعض، المفروض اني اغسل الابيض لحاله والاحمر لحاله، بس بغسلهم مع بعض عرفت، بدون كلوريكس بدون شيء عشان ما ياخذ اللون، فهمت؟ بس صابون. فخلاص خلينا نغير الماسورة، ماسورة التصريف عشان ما يطلع علينا مويه برا. خلاص 14 دقيقة، يعني ان شاء الله 12 وربع وهي جاهزة. الكوي ياخذ معنا 10 دقائق يعني 25 دقيقة تقريبا، يعني 12 ونص ونطالع منه. اجتماعك كم يبعد من هنا؟ يعني نص ساعة، قول مش مشكلة عادي، لو تأخرت نص ساعة مش مشكلة عادي يعني. لا هو هنا من هنا، لا وين الساعة 2 هنا بتخلص 12 ونص. هخلص 12 ونص تطلع من نطلع مش اكيد مش هيبقى نص ربع ساعة تقريبا. الشوارع فاضية الآن. ربع توصل قبل الاجتماع. ان شاء الله. والاخبار والعلوم؟ والله الحمد لله. خلاص اعتقد ترى كذا خلصت. سمعت صوت انتيتيت؟ اي خلاص اذا طلعت صوت تيتيت يعني جاهزة. طيب جيبها خلنا نكويها. ابغى اشغل الكواية هنا. افتحها من الجنب، عرف دخل يدك من الجنب في زي اذا اضغطه. الجنب اللي جنب الدولاب. انا خلينا نشوف الكواية وينها. طب في طبق ولا حاجة؟ ليه؟ حط فيه بس لسه غرقانة شوي. اي عادي تنشف الحين مع الكوي، لاني ما حطيت تنشيف عشان ما تتأخر. خيوط؟ مش عارف. عادي هذه من الغسيل اصلا دائما تطلع خيوط كذا. عادي يعني كده؟ سكر الباب بس. جيبها خلى كم باقي لك؟ حطها هنا شوي تنشف. خليني بجيب الكواية هنا. خلاص شغلت الكواية تحمى. هاتها بس نفضها. ايه ده؟ وشو؟ ايه ده؟ نهار ابيض. ايش فيك انت؟ ايه يا عم ده؟ الله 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 بيجا. الله. اصبر إيه الله يا الله. لهوي. اوف. يوه ايه يا عم ده؟ ايه يا عم البتاع اللي عملته ده؟ يا نهار يا أسود. ولد انت مفصل ثوب ابو كلب انت ولا شو وضعك؟ ايش فيك كذا تقطع؟ يا عم بقى ازاي ده لسه جديد؟ كيف جديد يا حبيبي؟ امال ايه يعني؟ فهمني اروح الاجتماع ازاي انا دلوقتي؟ انا اروح مش الاجتماع ازاي؟ انا حاط 14 دقيقة يعني اخف شيء. طيب الشماغ. حتى الشماغ. يا نهار ابيض. يا نهار ابيض. احيه. يا الله. انت حاطط في البتاعه دي مواس ولا ايه؟ حاطط ما حطيت شيء يا ابن الحلال. صابون هذا انا حطيته قدامك غريب يا ولد. لا سنتين عندي وانا اكو اغسل امال ايه فيه. اللي عملته ده يعني؟ ده حرام. طيب لا تصح الجيران. بس ارخ صوتك لا تصح الجيران. يا الله كيف طيب طب قول لي اروح دقيقة تعال خلينا نشوف اروح الاجتماع ازاي؟ يا ولد تعال شوف فاضية ما فيها شيء. عادي غسالة عادية. من الخرام دي والله العظيم شكلها هي اللي قطعت لا كل غسالة فيها كذا. طب والحل؟ هذه ملابسي كل يوم اغسلها. اليوم مغسل هذه ما فيها شيء. يمكن. طب انت عملت على المود عملت حاط غلط ولا لا حاجه؟ مود مود تقطيع يعني قطاعة هي. ما في مود تقطيع. غسيل تنشيف ذا حطيت اخف شيء. كم باقي على اجتماعك؟
هتفرق يعني؟ ما انا هعمل ايه؟ ما عنديش غير دول. لا عشان اذا هذا طلعنا شرينا لك ثوب جاهز، عرفت؟ كم مقاسك انت؟ ولا اجيب لك عندي ثوب شتوي ينفع؟ يا عم انت شوف مقاسك ومقاسي يا عم. يا هو ايه؟ ثوب يعني شتوي. شوف جسمك وشوف جسمي. بجيب لك ثوب شتوي البسه شوف. شتوي ايه في الحر ده؟ جرب جرب جرب. حرك من بيتك واغسل عجلي. يا حل جزاتي بسوي فيك خير. احمد ربك يا عم كنت رحت اي مغسله. طب ايه يا نهار ابيض يا عم. بالله البس خلينا نشوف. طيب مالك عادي ما يبين، عرفت على انه خفيف. البس اشوف، البس خلينا نشوف على طولك. والله مرة حتى ما يلبس. شوف يمكن الشتوي يضبط عليك. انت بتعمل ايه انت يا اخ؟ ايه اللي انت عامله ده؟ يا عم هي رقصه صار. يا اخي ايش فيك انت زعلان؟ عادي تصير. بس انا مستغرب والله، بدق على الشركة والله بقول لهم تعالوا خذوا غسالتكم يعني. البس ذا. تقيل قوي، تقيل جدا. البس اشوف. طيب يمكن شوف يمكن يجي مقاسك. يا حلاوه. كم درجة حرارة اليوم؟ لا والله. والله عليك تمام والله. يا عم واسع. انت شايف الكمام عامله ازاي؟ اصبر خليني اجيب لك. عندي غترة بيضة تنفع عليه صح؟ شو؟ تعال كذا عشان البسك. انت بتضحك يا عم. عارض عندك اجتماع مع الرئيس التنفيذي بتاع الشركه، حرام طيب عليك. اوكي اسمع شوف. ارفع راسك كذا. ايوه كده بقيت رابح صائر. صح. شو اسمه؟ والله شكلك كده بقيت مرة. رابح صائر انا. والله شكلك مرة حلو. راح الاجتماع اقسم بالله يعني. هتضرب بالشبشب اول ما اروح الاجتماع بالمنظر اللي انا فيه ده. لا اصبر خليني اجيب لك عقال. قال ايه بس يا عم؟ يا بيجر. اصبر ارفع راسي. اصبر خليني احط الطاقية. عادي ترى. لين في الليل بس، عشان الحين اتوقع محلات مقفل. لين في الليل. المشكلة في الليل ما يمديك تطلع، بس انه ما عليك. نشوف لك. انا بحاول اجيب لك ثوب. المشكلة ثوبي الابيض انا موديه مغسل، عرفت؟ ارفع راسك. ان شاء الله عريس. اما عريس ايه بس؟ ارفع راسك من الحياة. ثبت راسك كذا. ايوه كأنك اللي يجون في الاعلانات. اللي يسوي نفس السعودي. لازم نشوف حل في البتاع ده. يا عم انت بتهزر. ده وقت يا بيجر انت بتعمله ده. طيب خلاص اسمع. طب حله ايه؟ هنعملها ازاي بقى؟ افهم. انا بتصل عليك. الجلابيه بتاعتك اسمع ثوب مو جلابيه. اسمع انا بتصل على الشركه. شوف ثوب ولا جلابيه يا عم اللي هو. اسمعني انا بتصل على الشركه الان. أيوة. عرفت؟ واقول لهم انه غسالتكم قطعه الثوب كم كلفك عشان يعطونك تعويض. والله يعطونك تعويض. ايه التعويض؟ ما عليك. بكلم لك محل خياط يعطينا فاتوره على ان شريناه ب 400 ريال. عرفت؟ وهذا بقول كلفني 1000. هو انا ايه اللي يهمني التعويض؟ طيب ايش انا تبي؟ عايز اشوف حل في المصيبه اللي انا فيها دي دلوقتي. هروح البتاع الاجتماعي ازاي؟ ما انت ما بتلبس هذا. ما ينفعش البسه. ما ينفعش. طيب البس بدله. البس بدله ازاي؟ رايح اقابل رئيس تنفيذي لمجموعه شركات. اقابله ببنطلون جينز وتيشيرت. يا الله. هم عايزين توب وشمال. طيب ايش دخل؟ رايحين كلهم رؤساء تنفيذيين وناس مهمه. طيب ايش اسوي انا يعني؟ عطني حل. انا ايش انا اقدر اخدمك او اساعدك فيه؟ علمني. ثوب ابيض ما عندي. في ثوبي في المغسله ما طلعته. والمغسله مي بهنا. ولا اقدر اطلع اروح بعيد. يلا اعطني حل. انا افيدك الان. اعطيك حل. قل لي بيجر سوي كذا سوي كذا. تبغى اعطيك فلوس؟ ما فيش حد من اصحابك عنده؟ اصحاب الحين نايمين. العالم صايمين نايمين. اسمع كم كلفك. انا بحول لك الان فلوسه وخلاص. كم باقي الاجتماع؟ علمني عشان ما تاخر عليك. فاضل نص ساعه. نص ساعه. اقل كمان. اقل.
طيب اصبر بحاول ارجع الغسالة هنا. شوف فيه يا اخي اذكرني قد اصبر. طب ما تدور في الدولاب يا بيبي ربنا يخليك. خلي بدور. دور انت في الدولاب. عرفت؟ خلينا نشوف حل هنا. في الدولاب اللي في شو اسمه. دور عندك في الدولاب. خلاص ما اتوقع انه في المغسله. طفطف النور تعال. طب الحين عطنا حل. مش عارف. عطنا حل الان. ما فيش حد من صحابك بقول لك؟ مش دخل اصحابي ايش اقول له؟ اكلمه عطني ثوب. يكون جسمه في نفس جسمي كده مقاسي. طيب خلاص كنسل اجتماع اليوم. ما تجيب بص ما تجننيش ما يا أخي تجننيش. انا شوف عايز انط في كرشك تنط في كرشي ازاي؟ والله العظيم. حبيبي تدري ايش تقول؟ قول له انا حصل معي ظرف وما يمديني اجي اليوم. يا صلاة النبي. ولا علمه صور له الثوب شماغ والله شوف ده اللي حصل معي النهارده ومش عارف اجي ازاي. على الاقل يمكن يقول لك لا تعال ببدله. ايش رايك؟ جيبها بالله جيبها خلنا صورها وارسلها له. شوف اللي حطيتها في الغساله. طب لو صورته وبعتها ممكن يقتنع؟ ايوه احنا نصورها له. قول والله شوف هذا اللي صار معي اليوم وما ادري ايش اقول لك. نأجل الاجتماع لبكره. بيقول لك لا خليه اليوم بس عادي تعال جيب اي لبس. كذا تكون انت طلعت من الموضوع. حطيتها في النشافه نشفت. هي لحقت تنشف؟ ايه نشفتها. شو نشفت وشوف كيف رجعت. دي لبسي. ها ده هدومي. طيب اوكي دي هدومك. شوف سويت ضغطت الامر المعالجه فرجعها زي ما كانت. ده مقلب صح؟ ها ده مقلب. وش اللي مقلب؟ انا حطيتها في الغسالة. شوف في هنا بس مو مكتوب امر معالجة يرجع الملابس زي ما كانت. انت شايف في ختم على قفايا هنا ولا حاجة؟ ختم ايش؟ شايف نهبل وعبيط؟ انت عامل مقلب فيا صح؟ لا مو مقلب. لا هو مقلب. لا مش مقلب. لا هو مقلب. انت حطيت هدوم تانية ودي لبسي لسه سليمة زي ما هي وحتى ما اتكوتش هيت ولا اتعملت لبس ايش انت ما في ولا اتغسلت اهو لسه فيها الوساخة بتاعتها اهي. يا حبيبي انا اخذت اسمعني. طب خلينا نتفاهم. خلينا اقول لك شيء. لا مش هنتفاهم. اصبر مش هنتفاهم. فين بس وش فين اللي كانوا هنا شويه عشان ايه؟ ما في شيء بالحال. هي الملابس نفسها انا حطيتها في الغسالة وتنشيف رجعت ثانية. يا عم ريحة الهدوم دي ريحتي. دي ريحة طيب ما قلنا ريحة هدوم الدوري بتاع طيب اوكي انا لما سويت استرجاع رجعت نفس الريحة اللي قبل في الملابس ما انغسلت. بس انت شلتها بل انا اخترت صابون هنا. هذا الصابون هذا الصابون. اصبر لا كريم انا ناقص. اصبر خلنا صايبين على هنا فوق. يا حلاوة. ايوه وتعال شوف البتاع ده. شوف هذه. يا نهار ابيض عليك. اقول لك شيء المغسلة فاتحة الحق عليها. انت مفتري والله العظيم. انت مفتري. افكار اجيبها ترى فكرة جتني منك. جات لك مني ازاي؟ انت يوم قلت لي روح شوف المغسلة وذا. انا غلطان واستاهل ضرب الجزمة من صحتك من النوم. انت تخليك نايم عشان تكفي الناس شرك. طيب الحق المغسلة. طب خلي اغسلها لك هنا. مش هتقطع الهدوم؟ مش هقطع الهدوم اكيد عشان ما فيش وقت. مش طيب خلاص ودى المغسلة غسيل مكوي مستعجل والحق اجتماعك. نزل مقلب بس. يا عم نزله يا عم. يعني هو جت على ده ما انت بتنزل كله جت على ده نزله يا عم. جيش فيجر ان شاء الله نعجب. صحيح من النوم تاني خالص بقى خالص. الزبدة جيش فيجر ان شاء الله عجبكم المقلب. لا تنسوا تفجرون لايكات والحين بيطلع لكم مقالب اللي قبل. تابعوها وباذن الله في مقلب قوي خلال يومين هذه في شخص مشهور بتشوفون المقلب.